مرحبا. هذا الساز اللي حكيت عنه انه ظهرته بيجي بلاستيك الياغ، هذا الصنف الجديد ما هو خشب. ورح اسمعكم هلا صوته. طبعا هون كل مفاتيحه خشب والزند كله خشب والواجهة خشب، بس الظهرية بتيجي البلاستيك الياغ مثل fiber بيسموه. نسمع صوته مع بعض. في صدى حلو للمستمع، يعني عم بحس بالباص صوته كتير حلو، في صدى كمان كتير حلو. هذا الوتر المنتصف. جوابات. قرارات. كل العلامات سليمة وملمسها حلو كتير، يعني الأوتار ما هي عالية، فأنا بشوفها قطعة بتجنن ما شاء الله، صوتها كتير حلو. رح أعزف كمان شوية تقاسيم. الصوت ما شاء الله رهيب، لساته الصدى عم بيلعب. كمان كهربائي بنفس الوقت. أنا بالنسبة لإلي بعطي 10 من 10، جميل جدا.